اليوم 21/2/2026، سوق غنم كركوك. احنا يم سيد قادر. عمي سيد، شنو؟ صاحب المال. هيو. هذا الدج. هذا الدج انباع ب 750 فلوس العيد ضحيه. بس عصاته. هذا حسين الرياش. حسين الرياشي. سيد قادر الجباري. سيد قادر. شايف الف خير. سيد قادر، كيك كيك. حياتي على راسي. 700 50. شوية تعال جاي يابا، بس تعال جاي. هذا الدج 750 مال جزيرة مال شامية. 750. 3 اشهر، 3 اشهر فلوسه. سيد قادر باع على حسين الرياشي. بكر ما تطلع من ايدي. احنا رحمه لوالديك، الله وكيلك بعد. بارك الله بيك سيد ما حد يبيع قادر. لنا والله ذبيحة هناك، الله وكيلك بس لا تصور. يبل واحدة خمو نقدي. ما يخالف. اي واحدة واحد هاي. والله ما حد يبيع، نشوف راعي وبعد. ما معه برخروي. سلاح ما ما بسلاح او برخروي. ها نا رو چی مالتی نفروشتا چی بو چند بو ها دا نه دا واصل 650 وما بايعين. هذا الطلي، طلي مال السنة، طلي مال السنة. بس قول شاركت كاك بكر. سوق غنم كركوك. سوق غنم كركوك، هذا حميد داقوق. حميد داقوق. عم حميد. حميد داقوق. رقم واحد بالسوق. هلا وليد السنجري، هلا بالقرايب، حياة الابجاد، شلونك؟ صحتك عمري، يا مرحبا. سوق غنم كركوك.